السلام عليكم بنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، وهذا الفيديو يلقاكم بصحه جيده ان شاء الله. اليوم نشارك معكم ان شاء الله في تشيز كيك، حلوه ديال طبقات كتجي لذيذه بزاف بزاف بزاف. نتمنى ان شاء الله تعجبكم وتجربوها. مقادير جد سهله، ما كتاخذش بزاف ديال الوقت وما كتاخذش بزاف ديال المقادير. نتمنى ان شاء الله تجربوها. ومره اخرى نقول لكم اللي مازال ما شاركاش عندي في القناه، مرحبا بكم، اشتركوا عندي في القناه وما تنسونيش من تعاليقكم وما تنسونيش من اللجام ديالكم. ونخليكم ان شاء الله مع مقادير ديال هاد تشيز كيك. بالنسبه للطبقه الاولى اللي غادي نحتاجو ليها، غنحتاجو 6 حتى 7 ديال الباكيات ديال بيمو ايو. ممكن تستعملوا اي بسكويت نتوما بغيتو. وغنحتاجو باكيه صغيره ديال صابلي باش غادي نهرسو هذاك لوغو ديال الكاكاو. وغادي نحتاجو نص كاس ديال الزبده. هذه زبده من اصل حيواني، يعني ديال ماشي نباتيه، كتعطي نتيجه احسن. وممكن تخلطوا حتى بدانون، دانون مسوس اللي بغيتو، بياغورت طبيعي ممكن تخلطوا به هذا البسكويت. غادي نطحنوا هذا البسكويت، ما غاديش نحاولوا نطحنوه بزاف، يعني غادي نحاولوا نهرمشوه شويه، ما نطحنوهش بزاف باش يبقى هنا. بعد ما طحنا هذاك البسكويت غادي نخلطوه مع الزبده. غادي نحاولوا ندمجوه مع الزبده مزيان حتى يتماسك مزيان باش نشكلوا به الطبقه الاولى. وكما قلت لكم ممكن في بلاصه الزبده ديروا ياغورت طبيعي تجمعوا به هذا البسكويت ديالنا. غادي نجمعوه حتى يرجع متماسك باش نشكلوا به الطبقه الاولى. انا هنا جبت الطبسيل اللي غادي نقطن فيه، وهذا السيركل يعني اي ممكن تستعملوا اي شكل نتوما بغيتو، غير انا عندي هذا السيركل. غادي نخوي فيه هذا البسكويت والطبسيل، يعني ممكن ديروا الطبسيل اللي غادي تقدموا فيه باش تحيدوا غير السيركل يجيكم ساهل. هنا البنات غادي نحاول نقاد الطبقه الاولى مزيان، يعني خصها ضروري تكون مقاده مزيان، يعني نحاول نقاد الجوانب ديال القالب اللي درنا باش ما قاديتو الطبقه الاولى مزيان، يعني كتجي الطبقه الثانيه والثالثه مزيانين حتى هما ما كيكونوش مايلين، يعني جهه طالعه وجهه نازله. يعني غادي نحاولوا نقادو الجوانب مزيان. ممكن تاخذوا معلقه بهذا الشكل، ممكن تاخذوا حتى هذه ديال الحرشه اللي كنقادو بها الحرشه، لان هي كتقاد حتى هي مزيان، يعني كتقاد لك الطبقه الاولى مزيان. ولا ما عندكمش ممكن تخدموه غير بالمعلقه. غير نتوما ركزوا على الجوانب مزيان باش يكونوا عامرين، باش الا درنا الطبقه الثانيه ما تخواش لينا في الجناب. بالنسبه للطبقه الثانيه غادي نحتاجوا ليها نص لتر ديال الحليب مع 2 ساشيات ديال الفلان كراميل، هادو ساشيات صغار 2.5 غرام. غادي نديرهم انا بنكهه الكراميل. وغادي نحتاجو تقريبا 12 قطعه ديال الشوكولا الابيض، يعني 100 غرام ديال الشوكولا البيضاء. غادي نقسموهم بحال هكا، غنديروهم فوق البوطه نار هادئه حتى يغلى، ونمشيو نكملوا الطبقه الثانيه. الكماله ديال الطبقه الثانيه غنحتاجو 2 معالق كبار ديال حليب مجفف نيدو، وعلبه ديال بيرلي، و4 ديال فرماجات ديال كيري، وواحد الباكيه صغيره ديال صابلي. في خلاط كهربائي غادي نوضع هذاك الخليط الاول اللي كنا درنا ديال الحليب مع الشوكولا مع الفلون، يعني بعد ما كيغلى لينا مزيان فوق البوطه غادي نديروه في خلاط كهربائي. غادي نضيفوا عليه العلبه ديال بيرلي، و2 معالق حليب مجفف، و4 ديال كيري،
وباكيه ديال باكيه صغيره ديال صابلي. وما غاديش نخليو حتى يبرد البنات، يعني كاين اللي غيحيدها من فوق البوطه تقول لك تخليه حتى تبرد، الا خليتيه حتى برد غادي يجمد لانه فيه الفلان. داكشي علاش من الاحسن يكون سخون باش يطحن لينا مزيان وما يشكل ليناش واحد الكتل صغيره اللي تيكون صعيب باش غادي تحل. هنا غادي نصبو الخليط اللي درنا اللي طحنا، غادي نصبوه على الطبقه الاولى وغادي نخليوه تقريبا في الثلاجه واحد مده نصف ساعه لا اكثر، غير على ما يتجمع لينا. راه دغيا كيتجمع، غير خصو يكون بارد مزيان باش الا خوينا الطبقه الثالثه ما تخلطيناش مع الطبقه الاولى الطبقه الثانيه. داكشي علاش نخليوه حتى يبرد مزيان. بالنسبه للطبقه الثالثه غنحتاجوا لها كاس الا ربع ديال الماء ومعلقه صغيره ديال القهوه سريعه الذوبان وساشيه ديال الفلون كراميل، هذه الكبيره البنات من فئه 50 غرام اللي بالسكر. غادي ناخذوا الماء نضيفوا عليه الفلون ونضيفوا معلقه صغيره ديال القهوه، غنحركوا مزيان ونديروها فوق نار فوق البوطه نار هادئه حتى تغلى لينا باش نديروا الطبقه الثالثه. هنا البنات بعد ما بردات لينا الطبقه الثانيه غادي ناخذوا واحد البسكويت ديال ايو، غادي نفرقوا غنحتاجوا غير باكيه وحده. غادي نفرقوا كل بسكوي غنفرقوها على نص لان مجموعه غير بالشوكولا، وغنزوقوا بهذا الشكل. غنزوقوا بهذا الشكل وتيبقى التزيين يعني كل وحده وطريقه التزيين ديالها. غادي نضيفوا من الفوق هذيك الطبقه الثالثه اللي درنا ديال الفلون والقهوه، وخصها تكون سخونه البنات. داكشي علاش قلت لكم الطبقه الثانيه خصها تكون بارده باش الا درتو الطبقه الثالثه ما تخلط لكمش، يعني تبقى كل وحده شاده القوام ديالها. انتم بنات واخا راه كتكون سخونه حيت لا مشات ما خصهاش تجمع لان فيها الفلون غادي يتكتل لينا. غادي نحاولوا ندخلوا الجنيبات باش كلشي يوصلهم هاد الطبقه. كيف ما كتشوفوا البنات بهذا الشكل، وغادي نخليوها في الثلاجه حتى تبرد، عاد نحيدو هذاك الساخل. نتمنى ان شاء الله تعجبكم وتروقكم هاد التشيز كيك ان شاء الله، ونحاولوا نسقيو حتى لي بسكوي من الفوق، يعني كلشي توصلوا هاد الطبقه الثالثه كتجي لذيذه بزاف بزاف، خصوصا هذيك القهوه كتعطي واحد النكهه زوينه مع الفلون كراميل. بهذا الشكل التشيز كيك ديالنا كيجي على هذا الشكل. نتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم، المذاق ديالو تيجي زوين بزاف. نتمنى ان شاء الله تجربوه وتردوا عليا في لي كومونتير في لي كومونتير ان شاء الله. وما تنساوش اللي مازال ما شاركاش عندي في القناه مرحبا بكم في قناتي ودعموني وما تنساونيش من الجيم ديالكم. نشوفكم في فيديو جاي ان شاء الله.